أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الواحد الأحد المتوحد بالوحدانية هو الله الفرد المتفرد بالفردانية هو الله العزيز المتعزز بالعزة هو الله القادر المقتدر بالقدرة هو الله الأول هو الله والآخر هو الله والظاهر هو الله والباطن هو الله قبل كل شيء هو الله وبعد كل شيء هو الله وما بكم من نعمة فمن الله فقولوا الله الله قوت قلوب المؤمنين بلا حول ولا قوة إلا بالله وحياة أرواح المشتاقين باتباع الذكر لا إله إلا الله ولو كانت الجنة نصيب العارفين بدون جماله فلا ويلاه وإن كانت النار نصيب العاشقين مع وصاله فلا شوقا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم اعلموا أن الدنيا سجن المؤمنين وجنة الكافرين أولها بكاء وآخرها فناء وعاقبتها خراب الدنيا فان حاصلها حسرة وندامة وعذاب مسكين ابن آدم أجر مسكين ثيابه كفن ومركبه جنازة ومنزله لحد وفراشه تراب وجلساؤه منكر ونكير
إبراهيم خليل الله يا ربنا نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله يا ربنا نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله يا ربنا نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله يا ربنا نفسي نفسي ويقول محمد رسول الله في عرصات القيامة يا رب أسألك اليوم أمتي أمتي ويقول سبحانه تعالى يا محمد رسول الله أمتك مذنب وأنا رب غفور إنه تعالى جواد كريم قدير عليم عظيم بر رؤوف رحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين خصوصا على أول الصحابة وأفضلهم بالتحقيق قاتل الكفرة والصديق أمير المؤمنين وإمام المسلمين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالحق والصواب الذي كان ظاهره موافقا بالوحي والكتاب أمير المؤمنين وإمام العادلين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع آيات القرآن صاحب الحياة والإيمان أمير المؤمنين وإمام العابدين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الخالد كل خالد شمس المشارق والمغارب أمير المؤمنين وإمام المتقين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين المظلومين المقتولين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عنها وعلى عمي الشريفين بين الناس الحمزة والعباس وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة وعلى سائر الصحابة من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم إلى دار القرار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وصلى الله تعالى على جميع المرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين.
من خذل نبي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.